هو انا ينفع ارجع في عقد البيع بعد ما كتبت العقد ومضيت واستلمت الفلوس؟ يعني ينفع ان انا ارجع في البيعة وما ادفعش الشرط الجزائي اللي موجود في العقد؟ ينفع. طيب ايه الحالة الوحيدة اللي ممكن ترجع فيها في عقد البيع؟ الحالة الوحيدة هي حالة الغبن او الغبن في البيع، ان انت تبيع الحاجة فتتفاجئ ان انت بعتها باقل من ثمنها. يعني احنا ده بينطبق على البايع وعلى المشتري. يعني انا رحت بعت شقة مثلا، اكتشفت ان انا بعد ما بعتها مثلا انا بعتها ب 300,000 جنيه واكتشفت ان ثمنها مليون جنيه، ففي الحالة دي ينفع ان انا افسخ العقد. طيب لو انا اشتريت نفس الشقة دي مثلا بمليون جنيه وهي ثمنها 300,000 جنيه، في الحالة دي برضو ينفع ان انا الغي العقد، وده وفقا لنص المادة 129 من القانون المدني، واللي تضمنت ان اي حد من الناس المضرورة من البيع او من الشراء انها تلجأ للقضاء لرفع دعوى الفسخ علشان القاضي يحكم بإلغاء او بوقف وفسخ عقد البيع. فولو لايك واستنوني في معلومة قانونية جديدة.